موجدها الشغبان هو ذا مهر قراي مسامينا أسيدي مالنتي دويت موجدها الشغبان هو ذا مهر قراي مسامينا أسيدي مالنتي دويت مركزتون هردابا علانتي هفسدا مقاروه وقراها علكولا مرتا مركزتون هردابا علانتي هفسدا مقاروه وقراها علكولا مرتا مشغول ولدتكوي ياغو ونمقل من مشاحنا معاها ليها بينكم مقدية من الإنسان هاي ناغو ميسوسو محنا مدايو وطيقات مميه إيرعنا مركزتانا هاي ناغو ما اسمها هادينا مركزتانا والإنسان هاي ناغو ميسوسو محنا مدايو وطيقات مميه إيرعنا مركزتانا هاي ناغو ما اسمها هادينا مركزتانا معانك نفتي يو مالب حابا برشوي ما سامينا أمر قالي سيدي ما هالنتي معانك نفتي يو مالب حابا برشوي ما سامينا أمر قالي سيدي ما هالنتي مرقوه قضي ميرو بيسكو صومي رايه المقوه ولاتيه ما أدنى هاي ناغو مرقوه قضي ميرو بيسكو صومي رايه المقوه ولاتيه ما أدنى هاي ناغو انتيان موقناها مهوشان قباي بريهي قد مغنيت وينانك مكتا من الإنسان هاي ناغو ميسوسو محنا مدايو وطيقات مميه إيرعنا مركزتانا هاي ناغو ما اسمها هادينا مركزتانا من الإنسان هاي ناغو ميسوسو محنا مدايو وطيقات مميه إيرعنا مركزتانا هاي ناغو ما اسمها هادينا مركزتانا